لكل حد هيضحي السنة دي ايه هي شروط الأضحية وايه هي شروط المضحي؟ ركز معايا. شروط المضحي، لازم نعرف ان الأضحية يا جماعة سنة مؤكدة عن النبي صلى الله عليه وسلم لكل قادر. النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الذي يضحي لا يأخذ من شعره ولا من أظافره ولا من بشرته. طب امتى يا جماعة ابدأ الكلام ده؟ ابدأ من غروب الليلة اللي هي قبل 1 ذو الحجة. يعني أنا عندي إن شاء الله بإذن الله يوم 1 ذو الحجة يوم الجمعة، يبقى غروب ليلة الخميس إن شاء الله يا جماعة. يعني يوم الخميس المغرب، من بعد صلاة المغرب مش هاخد أي شيء من الشعر أو من الأظافر أو من البشرة. لإمتى يا جماعة؟ إلى بعد صلاة العيد، بعد ما أصلي العيد وأضحي. بعد ما أضحي بقى أقدر آخد زي ما أنا عايز. شروط الأضحية، طبعا يا جماعة الأضحية لابد أن تكون من بهيمة الأنعام، أي من الغنم أو من البقر أو من الإبل. يعني ما ينفعش أروح أضحي بفرخة ولا ديك رومي ولا بطة. فالأضحية يا جماعة من الغنم أو الإبل أو البقر. طب ايه هي سن الأضحية عشان اذبح غنم او بقر او ابل؟ ايه السن اللي انا ما ينفعش اللي انا اذبح قبليه؟ اولا يا جماعة الغنم من بعد 6 اشهر، بعد 6 شهور اقدر ان انا اذبح الغنم، والماعز من بعد سنة، والبقر من بعد 2 والإبل من بعد 5 سنين. أن تكون سليمة من العيوب المانعة من الإجزاء كالعوراء والمريضة والعرجاء والعجفاء، اللي هي يا جماعة عندها فقدان في المخ، أو يعني بمعنى الكلام مجنونة، بمعنى الكلام اللي هي عقلها يعني بتقعد تخبط في الحيط، بتقعد تهز في دماغها، اللي هي يا جماعة عندها جنون. فدول 4 حاجات لو فيهم حاجة ما ينفعش اللي انت تذبح هذه الأضحية. إلا زي ما قلت يا جماعة المريضة والعوراء والعرجاء والعجفاء. ربنا يبارك فيكم يا رب العالمين. ولازم يا جماعة احنا هنذبح حاجة لله عز وجل، لازم ننقي أفضل حاجة وأحسن حاجة، لأن دي رايحة لمين يا جماعة؟ لله عز وجل. جزاكم الله كل خير. يا ريت كل يعمل مشاركة لفيديو، والدال على الخير كفاعله.